انا ارواح هنا ما كاش ال live، ارواحوا ليكي هنا ما كاش ال lag. ما كاش ال lag والله ما كان ال lag. سقلاب. نبغيه انا سقلاب. خويا خوتي ولا غير نشتيه نشتيه. سقلاب. ما كاش واحد نحبه في سقلاب. التيك توك. شوف شوف نقولها لك قدام شحال كاين هنايا 3000 بنادم، ما كاش واحد نحبه في تيك توك كيما فوبيا، نشتيه والله غير نشتيه يا اخي. يا اخي النفاق. ميرسي. اسمع اسمع يا اخي، الا قلت هذا الكلام هذا، الا قلت كاش عفسه قبلو زعما انا منافق، صح ولا لا؟ لا ماشي منافق، انا عندي وجه واحد، انا فوبيا نشتيه نشتيه نشتيه. ما ونزعف نعزك عليه وكذا من بصح نشتيه نشتيه. ما انا نعزك سقلاب، حبيت نفهمك سقلاب. les joueurs تاع l'équipe nationale الفريق الوطني يدوا salaire كي يلعبوا في الفريق الوطني يدوا. bien sûr. اسمع اسمع فوبيا، نقول لك عفسه على l'équipe nationale، نقول لك عفسه. على بالك باللي فوق ال salaire، فوق ال salaire، على بالك باللي la Coupe du Monde هي طريقهم les grands clubs. نتايا تشفالو هذاك اللي يلعب مع ريال مدريد واسمه رودريغيز. خامس رودريغيز. خامس رودريغيز تشفالو. هذاك كيفاش لعب مع الريال بسبة البيت هذاك اللي ماركة، صح ولا ماشي لا؟ سبت بيت، ماشي سبت بيت، ماركة 5 بيوت، ماركة اكبر واحد ماركة في لوك، ماشي بسبت بيت واحد. بصح وين في la Coupe du Monde كان يلعب مع موناكو واقيل ياك. اهل l'équipe، اهل الفريق تاعو. تسمى la Coupe du Monde هذه فرصتكم، الناس يبكوا عليها وش بيك؟ احمد كورة يلا يلا، احمد كورة يلا يلا، جاء احمد كورة يلا جاء. واش فوبيا؟ ça va فوبيا انتيك. سيد مسمي روحو احمد كورة. هذا احمد خره ماشي كورة. بصح بيناتنا المروك ثانيك équipe كبيرة الحاج. اش قودنا احنا في المروك نهضروا على l'équipe nationale. لا لا بصح المروك لعبوا اليوم الحاج خشان. واش لعبوا؟ ربحوا 1-0 بصحتهم خلاص. دوك شنو نخرج نديفيلي دوكا ولا شنو؟ خلاص ربحوا 1-0 برك. 1-0 واش حباك ربحوا 10-0 ماكش تشوف. البيت الاول تاعهم كان rapide الحاج ثمثم. هذاك هو حشوه بيت الاول. حشوه المروك ماشي حشوه. بالون قاعد تلعب على حشوه. على المروك équipe خشينه صح. حشوه معليش ما بيناتنا فوبيا كي ولات حشوه. علاش ماندي كي دارلو هكذا واسمو هذاك ونوضو ناض؟ علاش ناض؟ علاه ناض؟ شوف كاين عامل نفسي. normalement ميسي يخرج بكارطه حمراء، علاش ناض ماندي؟ علاش؟ يا الحاج ابراهيم ونزيدك هذه وكمل. لا كمل. واسمو هذاك بالعمري نبهني لواحد الحاجة عفسه شابه. واسمو مازا كي خبطوا السيد هكذا ب coude، علاش واحد ما راح réclama؟ ما فهمتش. تفضل روح راني نسمعو فيك. اولا هو الجانب النفسي والجانب التكتيكي قعرونا. الجانب النفسي اللي هو قادروا الارجنتين بزاف، قادروهم سواء اسماوات ميسي ديبول لوطارو ال gardien، قادروا الاسماوات انزو هذاك. علاش اول مرة يشوفوهم ولا شنو؟ ماشي اول مرة يشوفوهم، راك تلعب مع منتخب عندهم معاهم ليونيل هذا اعظم ما اللي راهم يلعبوا شافوا ميسي شافوهم. هذا الجانب النفسي، هذا الجانب النفسي ولاو يحوسوا غير يخلص الماتش يكملوا الماتش. من اللي بداو ماندي ماشي بولم دايس، ماندي لعب مع ميسي واحد 5 مرات ولا 6 مرات ولا يعرفوا من قبل. في كأس العالم حاجة واحدة أخرى تبدل المعطيات. علاش؟ قال لهم نيمار كل ما نلعب كأس العالم وكأنها أول مرة، قال لهم كل ما نروح ال Coupe du Monde وكأنها أول مرة، فيها رهبة. ومن بعد هذيك لعبوا مع حامل اللقب اللي هو أرجنتين. ما تنساش باللي هما قويين كرويين قويين، ماشي تمسخير، ماشي تاع بلاستيك، ماشي زعما هضره برك، صح قويين. الأول في الفيفا، في تصنيف الفيفا الأول. ما لعبناش مع équipe ما كاش، مع الاردن دوكا، مع الاردن والنمسا تبان المستوى تاعنا، لا خاطرش في التصنيف رانا خير من النمسا والاردن في التصنيف. خير من النمسا والاردن. السلام عليكم. اذا مع الاردن، انا surtout مع الاردن، ماشي مع كل احتراماتي الناس الاردن، انا نهضروا على الكره. انا نهضروا على الفريق تاع الاردن، اذا مع الفريق تاع الاردن مع كامل احترام هذه الناس الاردن. ايه باش ما يا ودي روحوا يتهموش. تعطوا يا ناس الاردن، روح تفضل فوبيا، روح كمل. يا ودي روح، علاش ديروا مع كل احتراماتي هذه football يا فوبيا. عيب، بصح انا قلت احترامتي الناس معروف الاردن فوبيا ماشي الفريق يمثل الاردن. عيب احترامي. عيب يا اخو، لا لا. انت فوبيا ولا غير نشتيك، روح تفضل. شو ياكل هذا؟ لا روح المهم. فوبيا. نخسروا الناس هكا، نطيح الناس هكا باطل. لا، باطل. لا. فوبيا صح صعب يا خسر الناس. ماشي نخسر، لا يا ربك، واش داروا لنا؟ كنا نبحوا العالم كاع، لا. يا ربك دوكا افا احنا في الدنيا هذه ولا شنو؟ عندك الحق فوبيا. سؤال إذا برك، خسرنا والله غير مع سؤال، الفريق تاع خلينا سؤال فوبيا، سؤال برك. الاردن والجزائر. عاود قول لي خو، الناس اللي تعرف يدو salaire ولا ما يدوش؟ ما يدوش salaire les joueurs تاع l'équipe nationale، هذه ما كاينش. خليه يهضر روحه. يا الناس كاع اللي شكون اللي تعرف يهضر بالون، الاخر؟ الناس اللي تعرف بالون كاع يقولوا بلي ما يدوش salaire. راح راح، اسمع اسمع يا اسمع. اخو باينة يا اخو، يا ودي لو كان نخسروا مع لو كان اسمع، نديروا ماتش دقيقة برك، لو كان نديروا دقيقة. ماتش يا تعادل. فوبيا، فوبيا، لو كان نديروا فوبيا. ماتش تعادل مع الاردن ولا فوبيا. نخسروا، خاوتي فوبيا. تما غير ما عندناش فارق مع احتراماتي للاردن، اما الفريق تاع الاردن كرويا ضعيف علينا باش نحطوكم في الصورة. يا فوبيا فوبيا، اسمع اسمع، هذا السيد هذا عاود عيط له، عاود عيط له، عاود عيط له. زاكو زاكو، الشيخ زاكو. عيط له، قول له يا غبي، قول له كاين des équipes ما يسنيش معاك، ما يسنيش معاك الا ما تلعبش في l'équipe nationale تاعك، وما يسنيش معاك اذا ما تلعبش la Coupe du monde. كاين des équipes يعيطوا لك. راك تخلط. كاين يا des équipes، كاين des équipes تلعب معاهم برك الا تلعب في la Coupe du monde، الا ما تلعبش la Coupe du monde والله ما يعيطوا لك، والله ما تلعب تخلط. معاهم. راك تخلط يا أخي. ولا غير كاين des équipes الا ما تلعبش l'équipe nationale تخلط تاعك يا والله ما تلعب معاهم. راك تخلط يا اخو. اسمع، زيايا زيايا تعرفوا زيايا، تعرفوا زيادة تاع السطيف. زيايا تاع السطيف، واحد المرة ديكلاراها قال لهم ما عيطوليش في l'équipe nationale، ما سنياتش معايا كذا، راح تسني معاه واقيل واحد l'équipe في فرنسا ليون واقيل، ولا ما سنياوش معاه على جال ما عيطولوش في l'équipe nationale. اقسم بالله العلي العظيم، عباك شرط في العقد نتاعك الا ما يعيطولكش l'équipe nationale معناتها نتايا national ماكش. يا ودي راهو يخلط بين واش انا نهضروا salaire الا تمدوا لك l'équipe nationale وهذه يا الحاجة. ودي ما انا ما هضرتش على ال salaire، ايه الأهداف ممكن ما تاعها. يمدولكش ال salaire، بالك ما يمدولكش ال salaire، بصح راني نمد، راني نقول لك، راني انا نقول هذاك لك هو السؤال تاعي، راك تهضر راك تحكي لنا في ايه حكاية بالك واحدة صح اخرى. بالك ما يمدوا ال salaire. راك تحكي لنا في حكاية، راك تحكي لنا في حكاية باش تبين بلي عندك الحق في الحكاية الاولى، خرجت من الموضوع. لا لا، انا ما قلتش يمدوا خرجت من ال salaire. الموضوع راك غلط فيه، الموضوع عندك فيه الحق باش يبين بلي عنده الحق في الموضوع. لا لا، أنا كنت بالك ما هذه يمدوا حاجة ال salaire، يستعملها بالك. بزاف بنادم يهضر بزاف، كي يكون واحد بنادم يهضر بزاف يخرج لك على الموضوع باش يبين بلي عنده الحق. قلنا est-ce que الفريق الوطني اللاعبين ياخذوا salaire ما على في الفريق باليش، الوطني. ما على باليش. كون قلتها من الاول ما على باليش، ما تدخليش زيايا انا وسطيف قلت لك la Coupe وعيطولو. du monde تمد لك اكثر من salaire، هذا واش كان الجواب تاعي. النمسا 21 عالميا، مصنفه 21 عالميا، ماتش شباب تما تبان، بصح الاردن انا ما الأردن. خليتنيش نهضر على الاردن، على الاردن. دايما شكرا. فوبيا، اردن par rapport l'équipe nationale تاعنا، كاش واحد من الاردن لعب مع ميسي، لعب contre ميسي؟ ما على باليش، بالك يقدر يكون. شوف شوف، حنا عندنا des joueurs في l'équipe nationale على اعلى مستوى لعبوا contre ميسي ويعرفوا ميسي، ومنهم اللي كانوا في البونك. تخيل حنا عندنا joueur شكون اللي لعب اسمه contre ميسي محرز. à part ماندي؟ شكون؟ شوف دقيقه، خليني محرز، ايت نوري، محرز مازا. وقتاش لعب؟ محرز وقتاش لعب contre ميسي؟ علاش محرز ما لعبش contre ميسي؟ jamais. وقتاش؟ قول لنا. محرز في اسمه كي كان ميسي راقد وهو محرز يلعب في ال coup franc، محرز كان يلعب في coup franc مع contre PSG، ميسي كان راقد. كي كان راقد ميسي تشفالو كي كان راقد ميسي. كان يلعب محرز في السيتي؟ ايه، كان يلعب في السيتي، ميسي كان راقد راقد هكذا راقد راقد. ايه ومن بعد؟ ومحرز يلعب في ال coup franc، ميسي كان راقد، لعب contre normal. محرز ما تخيل لعبش. الاردن. لا، المحرز اولته ما لعبش في l'équipe nationale كاع titulaire في هذا الماتش contre الارجنتين. نحي. لا لا، راني نسقسي فيك، راني نسقسي فيك. نحي محرز. تخيل نحي. انت يا الاردن. ما لعبش نحي. محرز كي دخل، خليني محرز كي نهضر. دخل كان ميسي ماركا ثلاثة وخرج. نحي محرز، نحي. راني نسقسي فيك، قلت لك محرز كي تخيل دخل. انت يا محرز كي دخل نحي، خلاص الماتش كان، خلاص الماتش، نحي محرز. راني نسقسي فيك، قلت لك تخيل انت لو كان الاردن عندهم ميسي، عندهم محرز. خوتنا تخيل الصيف لو كان يلعب الأردن. contre ميسي تحت ثمانية. شنو؟ قلت لك لو كان الاردن هذو عندهم محرز، عندهم واحد كيما محرز لعب contre ميسي وماركا ال PSG وكذا، يقعد في البونك. يقعد الى ما الاردن عندهمش هذو، اسمع اسمع، الاردن من حقهم يخافوا من الارجنتين، احنا ما عندناش الحق نخافوا من الارجنتين. ايه الاردن هما اللي يخافوا من الارجنتين، احنا ما نخافوش منها. علاش خافوا منها؟ اكبر حاجة عند الجزائري هي عدم ما ينتقدوش نفوسهم، ما ينتقدوش نفوسهم، ما يامنوش بالمنطق، ما يامنوش بالواقع، ما يامنوش بالواقع على الاوراق وبالواقع في ال terrain. خاوتنا اكثر حاجة عند الجزائري هي يقول لك نقدر نرمي روحي من ال étage العاشر ويسترني ربي. يا خويا تموت رجليك تفتتهم يا خويا. لا لا، يقدر يسترني ربي، capable نقول الله اكبر، يجوز كالشاحنه في فدا القرط. يا ربك تموت خويا، ريح ما تمشي شاحنة فيها القرط يا ودي. كيفاش خاوتنا انتوما هكا، انا نقدر نبدلكم؟ ما نقدرش. نقدر نبدلكم؟ ما نقدر. تمدوا امثلة، دخلوا الدين وبعد دخلوا الرسول، علاش بعد خسرنا الصحابة، contre بعد دخلوا الارجنتين؟ في للسعودية، بعد تروحوا في ميزك، لمكة، علاش وبعد خسرنا دخلوا contre الجن، الأرجنتين؟ السحر، ومن بعد دخلوا العين، علاش ومن خسرنا بعد دخلوا contre الحضارة. الارجنتين في ما ميزك؟ نقدرش، ما نقدرش انا ما في نقدرش. ميزك علاش خسرنا contre الارجنتين؟ علاش خسرنا؟ خسرنا ناقصين تكتيكيا، قويين علينا، اسماوات قويين علينا. التحكيم واش رايك فيه التحكيم؟ التحكيم خسرنا على جال التحكيم. اللقطة تاع موندي واش رايك فيها؟ صفرة. اه؟ صفرة. صفراء. اه. صفراء. صفرة. تسمى انت كاع contre كاع احسن الحكام في العالم، احسن اللاعبين في العالم، انت يا contre هم. احسن لاعبين في العالم والحكم اللي والحكام قالوا حمراء وانت تقول والحكم والناس اللي قالت صفراء والناس اللي قالت normal. شكون اللي قال صفراء؟ شكون اللي اعطيني اسم واحد قال بزاف قالوا صفراء. اعطيني اسم واحد. حافظ الراجي قال يستاهل بطاقة صفراء على الاقل. حافظ الراجي قالها. انا سمعت كاع حكام العالم قالوا حمراء. حافظ الراجي قال هذه تستاهل بطاقة. حافظ الراجي ماشي حاكم، حافظ الراجي معلق. انا نهضر لك على حكام قالوا حمراء. شكون هذا الحاكم؟ اعطيني حاكم. حكام العالم كاع. سمي لي حكام العالم هادو. حكام العالم منهم تاع beIN Sport، منهم تاع BBC، قنوات رياضية، سكاي نيوز، قالوا حمراء، كاع قالوا حمراء. روحوا تجيبوا كاع اللقطة اللي صرات في الماتش، جبتوا وحده قاسوا صفراء وصفراء رديتوها بلي هذه كانت تحت بدل الماتش. وين راهي الصفراء؟ صح الصفراء وين راهي؟ الصفراء وين راهي الصفراء؟ كي عفسوا صح الصفراء، الكارطه الصفراء خرجت ما عطاهالوش. هادو هما التحكيم، هذا هو التحكيم، ما عطاهالوش. هادو تسرى، اي حاجة تسرى. البيت تاع قطر légalisاو به، عباك اللي كيف الاخرى تقول باللي شدوه من يدو، شدوه من كتفو، طلع بيديه وضربها براسه وحسبوه البيت. هذا هو التحكيم في وقت الفار ويصراو اخطاء. هادي هاك حاب تقول لي باللي لعبنا وحقرنا l'arbitre، ما لعبوش. لا ما لعبناش، ما لعبناش، باردين، باردين باردين، ماشي باردين. هما يستاهلوا الكف فيه، يستاهلوا الكف فيه. يا دين ربي، هذاك واش حلبات، هذاك واش حلبات. عباك ال joueur كون تروح تهضر معاه يقول لك اسمع، يقول لك اسمع، عباك باللي دينا احسن les joueurs اللي عندنا في الوضع الحالي، هادو هما اللي عندنا الملاح. لا غالب كل génération وقتها، المراركه راهم في ال génération تاعهم بالك الذهبية كاع، الواعره كاع. يا خو لازم نفهموا، لازم نفهم باللي لو كان يقول لك ال joueur يقول لك عباك لو كان تشوف واش شفت انا لداخل في ال terrain، يقول لك تموت تهبل. c'est-à-dire الله غالب، هذا واش حلبت. شكرا لانكم حاولتوا، شكرا. دوكا نشوفوا مع الاردن باش ما نظلمكمش، باش انا ما نبداش، باش ما نبداش نطيح على جال بالهم، باش ما نظلمش خاوتي، parce que هادو ولادنا، ولادنا على بالك بلي خاوتنا هادوما، صح ولا ماشي صح؟ كانوا حابين يخسروا، هما نيتهم كانوا حابين يخسروا. لا لا، كانوا حابين يجيبونا يفرحونا، صح ولا ماشي صح؟ الهدف تاعهم باللي يفرحوا الجزائر، ماندي، بن سبعيني، بوداوي. نسقسيك فوبيا في ميسك نتايا، علاش les joueurs ما كانوش يريكلاميو؟ راني نقول لك مدبدب، مخلوع مخلوع. دركا نتايا انت صاحبك ضربوه، علاش قاعد تشوف؟ علاه هو السبه يعني؟ اسمع كيفاش دار، ما عندناش هذيك، ما عندناش. ضربوه واحد خبره، هذه نقصان الخبره، هذه نقصان الخبره، هذه نقصان الخبره، هذه نقصان الخبره، ما عندهمش صغار. لا لا، نفس الناس اللي كانوا خبره، والله ما نقصان خبره وعاقل، وكاين ال caractère. دوكا بوداوي ال caractère تاعو عاقل، مازدا يبان عاقل، محرز عاقلين تاوعنا، gentils عاقلين. à part شوية بن سبعين يحب هذيك بلادي ساكنة في قلبي باش يديروه في التيك توك، من داك يرجل، فاهم؟ بصح شغل cute كي رجل تحس بلي كاين cute. هذه تتلعب مرة في 4 سنين، مرة في 4 سنين. اسمعني، اللي كان باين باللي قبيح، اللي كان كاين باللي قبيح كارل المجاني، تشوفو تخاف، بونجاح شغل يبان باللي يدير المشاكل، بالليلي يبانهم مقودين، تضرب ينوض يبدا يعيط ولا تقيس له صاحبه. تو انا cute، تحس باللي بوداوي باللي بزاف عاقل، يقيسك يقول لك هو يقيسك، لا انت تقيسو بوداوي، انت تقيسو، انت تكاسي، يزيد يقول لك اسمح لي. بن طالب عاقل. بن طالب عاقل والله غير عاقل. بن طالب شاف. بالعمري الحراش ما كاش كيفاش تقيس كاش واحد، هذاك هو. هذوك حنا اللي بعثناهم هذه الخطرة عاقلين عاقلين خوتي، تحبوا ولا تكرهوا. زروقي زروقي الناس قاعد تسوي فيه، واي خاتنا الناس كاع راهي هايجه يا زروقي، واي ما على بالهمش بلي كاين مشاكل برا. بن طالب تاب، كان قبيح تاب خلاص. خوتي عاقلين، cute cute، ما غير يضحك، ان شاء الله، استغفر الله، كيما قال لهم. ما كانش joueur football عاقل، راك غلط راك غلط. اقسم بالله لا، دوك ما كانش joueur football عاقل. لا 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 لا، انا نهضر caractère، ماناش نهضروا على واش يدير في حياته. ما كانش joueur football عاقل. لا لا لا، يا يتهاردوا يتهاردوا، واش يدير في حياته الخاصة يتهاردوا يتهاردوا. لا لا، ما كانش واحد joueur عاقل في ال terrain، ما كانش عاقل، ما تجيبش حقك ما تجيبش حقك. هادوك كانوا عاقلين par rapport. علاش تكون عاقل؟ علاش؟ parce que نتايا مخلوع في ميسي، تقول له نتبادلوا تريكوات. اخو les agents تاع يا الناس. اروح كذا. ميسي عاقل خوتنا، اللي هو يقول ميسي عاقل، ميسي عاقل بزاف، مربي بزاف، بصح خوتنا. ميسي عاقل ثاني. كي تحطوا ميسي عاقل عاقل، اقسم بالله غير عاقل. كي تحطوا خاوتنا مع هذوك المتوحشين، فهموا باللي هذوك عرايا. ميسي هو activé mode عاقل، على بها ربح خمسة les ballons d'or، parce que هو activé mode عاقل ويدير العجب العجب في ال terrain. عاقل ميسي. والله غير يدير الباطل في ال terrain. خاوتي تحبوها ولا تكرهوها، من داك يتنرفز. بصح ايت نوري، ايت نوري مليح، ايت نوري والله هو اللي عجبني، ما نكذبش عليكم، ايت نوري هو اللي عجبني انا في الماتش هذاك. ايت نوري ما على باليش على عجبني، خاطش كان يقدم غير رجع. 8 ballons d'or، قال لك 8 ballons d'or. 8 les ballons d'or، كريستيانو 5، انت واش تخلط؟ ميسي عنده 8. عنده 8 les ballons، راني نهضر معاك خويا. يا جدك 8. ما كاش اللي راح يزيد ويجي. في التاريخ باش كيتش في التاريخ. ما شكيتش في التاريخ، ما شكيتش في التاريخ اللي يدير 5 كيما كريستيانو. ميسي مستحيل، ما تشكش في التاريخ اللي يدير 5 كيما. واحد جولة ما ربحهاش في تيك توك وميسي ربح 5 8 les ballons d'or. بقى ميسي قادر يبزق عليك دوكا. واحد جولة في تيك توك ما ربحهاش، ميسي ربح. ميسي وليد الفيفا. هذه هضره تاع قهوة خويا، هذه قهوة تاع قهوه، شغل المستوى العالي كاع، هذه هضره تاع قهاوي، هذه هضره تاع قهاوي. وشنو تاع قهاوي؟ ميسي وليد الفيفا، والفيفا يحبوا ميسي وكذا، قود انت. ميسي grand joueur. عباك الفيفا لو كان ما تحبش ميسي. الفيفا راح تخليك. عباك الفيفا لو كان ما تحبش ميسي. راح تخليك تدريبلي 10 les joueurs. الفيفا لو كان ما تحبش ميسي معناتها انقذها، انقذ كرة القدم يا جد، انقذ الفيفا وكرة القدم. شوف شوف شوف، ميسي grand joueur، ميسي grand joueur، وشنو كاين حفايس شغل ما فهمناهمش وخلاص، هذا ما كان. لو كان. ميسي grand joueur، حبينا ولا كرهنا. خاوتنا، مارادونا، رونالدو تاع برازيل. ريفالدو، كل لاعبين الاساطير قال لك شوف كريستيانو نحبوك، لكن طحت في وقت ليونيل ميسي، شكرا لك انك نافسته. خاوتي ميسي ظاهره، ظاهره صراحه، ظاهره. les joueurs تاع العالم كاع، محرز قال لهم انا ماشي ميسي. ضرب. محرز وليد بلادنا، وليدنا محرز وليدنا. ظاهره يبقى ظاهره. قال لهم انا ما نقدر ماشي ميسي، قال لهم الا كانت l'équipe مقوده انا نكون مقود. قال لهم ميسي الوحيد اللي لا كانت l'équipe مقود وكان مليح ما تسحقش كاع دير gardien اصلا. ميسي ظاهره، ظاهره. هضره تاع القهاوي خلينا منها، هضره تاع القهوة غير خلينا. بصح انا فوبيا عجبتني، انا اسمع عجبتني في واحد la vidéo malgré كنت تعيط mais بصح شغل شتو فوبيا هذاك الفيديو تاعو اللي قال لهم مرة شغل باباه واعر، باباه ماشي واعر، كاسياس كوبي. صح ميسي كانوا شفا كي كان بيبي وراموس. يا خو كانوا يضربوه، كانوا ياديوه، كانوا حابين يقتلوه، كانوا حابين يقتلوه. راموس عباك، راموس نهار اللي راح ال PSG ولا يقادر ميسي ولا صاحبه راموس ولا يحب ميسي. لا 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 ميسي يكرهو، ميسي قاعد يكرهو. لا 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 ولاو صحاب، ولاو صحاب. لا ضربوا في les entraînements، ضربوا تما موراها ولاو صحاب. ومن بعد شاف فيه هكذا، شاف فيه اسمع شاف فيه هكذا، شاف فيه شغل نتايا نتاع مازال حاقد عليا. ايه لا لا تما بعد موراها ولاو صحاب، اقسم بالله. ولا يجيب له البالون يحطوه، اقسم بالله يا خاوتي، اقسم بالله. ما كاينش واحد بالك ها يقادروه يا يا خو كي تلعب معاه كيليان مبابي قال لهم خاوتنا، قال لهم انا ميسي قال لهم مبابي قال لهم انا ونيمار واحد الوقت، قال لهم واحد الوقت كنا شواكر فرنسا، قال لهم شواكر في le monde، قال لهم نيمار مبابي شواكر، قال لهم كي جا ميسي قال لهم حنا نتيرو 9 نغلطوا في 3 في 4، قال لهم ميسي يديرهم 9 كاع صحاح، قال لهم لا اله الا الله محمد رسول الله. مبابي ومتواضع ميسي متواضع. شنو؟ متواضعة يا خو، بزاف يعرف يهضر وبزاف متواضع وبزاف شغل انتيك يا خو. على عكس كريستيانو، انا نحب كريستيانو بصح كي يسقسوه دائما يقول لهم ما ميسي normal، ميسي يا خو ما من الاخر صعيبة تنافس ميسي من الاخر. ميسي اسمع ال assist اللي مدهم، اسمع ال assist اللي مدهم تبين لك باللي شغل علاش نجح parce que شوف ال assist اللي مدهم. احمد كورة قال لك قادر هو يماركيهم. دقيقة سقيلين، دقيقة نخرجوا من الجولة نبعثوا لأحمد كورة. ابعث لأحمد كورة. اصبر شو دقيقة دوك نجي سقيلة دقيقة ما خلاص ما تروحش، نقدر نبعث نقدر. أحمد كورة خاوتي راهو طالع مع الناس، او طالع مع الناس، ما نقدرش. او طالع مع الناس خاوتنا. ميسي على بالك البرنابيو، على بالك سماوه البرناليو، اقسم بالله البرنابيو. على بالك بلي كاين اللي بدلوا له اسمه، سماوه البرناليو. خلاص l'équipe راني سقلاب، ومن بعد نهضروا في الواتساب، راني نغلق ال live يا اخو ومن بعد. ايات الله، سلام عليكم. صح سقيلي صح. خاطرنا خلينا مهضره تاع قهوة.